عندي علبة ألوان أحفظها في أحلى مكان، ألون بها رسوما باهية كورد البستان. عندي علبة ألوان أحفظها في أحلى مكان، ألون بها رسوما باهية كورد البستان. ألون بالأصفر شمسا، بالأخضر ورق الأغصان، بالأحمر عنبا وتفاحا، بالأزرق ماء الخلجان. ألون بالأصفر شمسا، بالأخضر ورق الأغصان، بالأحمر عنبا وتفاحا، بالأزرق ماء الخلجان. عندي علبة ألوان أحفظها في أحلى مكان، ألون بها رسوما باهية كورد البستان. عندي علبة ألوان أحفظها في أحلى مكان، ألون بها رسوما باهية كورد البستان. بالأسود توتا وزيتونا، والأبيض ثلج الوديان، أبدع بالألوان جمالا، تهتف أمي يا فنان. بالأسود توتا وزيتونا، والأبيض ثلج الوديان، أبدع بالألوان جمالا، تهتف أمي يا فنان. عندي علبة ألوان أحفظها في أحلى مكان، ألون بها رسوما باهية كورد البستان. عندي علبة ألوان أحفظها في أحلى مكان، ألون بها رسوما باهية كورد البستان. Bon، السلام عليكم، صباح الخير، نتمنى تكونوا كاع بخير. معكم ال coach مكاتي رامي في النادي الرياضي لدالي ابراهيم. نمثل الجمعية تاع ذوي الاحتياجات الخاصة trisomie 21. جينا اليوم الحفلة اللي نظمها عمو يزيد يعطيه الصحة، كما راك تشوف الدراري راهم فرحانين، ونتمنى لهم كل الخير ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. السلام عليكم يا خوتي، يا عمو يزيد نقولوا ربي الصحة على مسابقة، ربي يخليك، ونقولوا انت اكبر فنان. Bonjour, salut, je m'appelle Youssef. عمي يزيد اروح اروح حبابك اروح عندي اول غادي ملي فول فول والحنيه. السلام عليكم، أنا السيدة نسيمة أم أيمن، طفل مصاب بمتلازمة داون. رانا اليوم هنا مع الأطفال شاركوا في مسابقة جمال الرسم جمال بلادي اللي نظمها عمو يزيد. نشكره بالمناسبة على هذه المبادرة، ونشكره لأنه دائما يتفكر هاد الأولاد وينظم لهم يعني احتفالات من هذا القبيل. نشكر ثاني النادي الرياضي لدالي إبراهيم اللي دائما في الموعد مع هاد الأطفال، وإن شاء الله يكون يوم موفق وسعيد للأطفال إن شاء الله في هذه المسابقة.